درك نشوفو الانترفاس. الانترفاس مقسمة على 4 بارتي برينسيبال. عندنا لاكاي اللي هو هاد لابارتي هادي لابارتي الكبيرة كامل. عندنا لابار فيرتيكال فيها لي راكورسي تاع لي فونكسيون تاع اللوجيسيال. عندنا لابارتي الفوقانية هادي تابعة لاكاي تاني فيها دي راكورسي. وعندنا المنيو برينسيبال. درك نشوفو لاكاي. لاكاي مقسم على 4 لي فولي. عندنا لي فونت، الفولي تاع لي فونت، عندنا الفولي تاع لي زاشا، عندنا الفولي تاع لي ستوك، وعندنا الفولي تاع لي فونكسيون ديفير. نبداو بلي فونت. هنا في مي كليون كنكليكي ندخل ديريكتومون لا ليست دو مي كليون. دو مومون كو دوكا لا باز دو دوني راهي فارغة ما عندي اوكان كليون. هنا باش ندير ان دوفي لان كليون، كي ان كليون يدوموندي لي ان دوفي ندخل هنا نخير لو كليون ندير لي زارتيكل اكسيتيرا. فيك لا باز دو دوني راهي فارغة ما نقدرش ندير حاجة كبيرة بور لو مومون. هنا باش ندير ان بون كوموند كي يجي كليون يدوموندي لي ان بون كوموند نديرو هنايا. هنا باش ندير ان بون ليفريزون باش نخرج السلعة من ستوك ونبعثها لو كليون. هنا باش ندير اون فاكتور للكليون. هنا كي الكليون يجوز لاكاس ويخلص ولا يمد شاك ولا نديرو لونكاسمون تاعو هنايا باش نديرو لو سويفي تاع لي ريغلومون اكسيتيرا. هنا نقدرو نتبعو لي فاكتور ريغلي ولا نون ريغلي نشوفوهم بلو طار. هنا عندنا لي فونت رابيد. كاين دي زاكتيفيتي وين يديرو بزاف لي فونت دورون اون ميم جورني. بالك عندهم 3 4 فونت باغ اور نورمال. تسمى هادوك باش ما يضيعوش بزاف الوقت بين دوفي كوموند بون ليفريزون اكسيتيرا يروحو لي فونت رابيد ويديرو اون كيلكو كليك يديرو اون فونت. وهنايا سي روتور كليون رابيد. تسمى كي كليون يجيب السلعة باغ اكزومبل بيريمي ولا فيها مشكل ولا يندير un retour client sans passer par les documents de stock. Très rapide. هنا la partie achat. كيما la partie vente كاين exactement l'équivalent تاعها بصح en achat. هنا la liste des fournisseurs pour l'instant راهي vide. عندنا باش نديرو une commande للفورنيسور تاعنا نبعثوها له par email ولا نمدوها له imprimé. هنا كي تجي السلعة كي تدخل الستوك كي يجي الفورنيسور يجيب لنا السلعة تاعنا نديرو ان بون دو ريسبسيون دو مارشانديز وندخلو السلعة للستوك. كي مدلنا الفورنيسور لا فاكتور تاعنا لا فاكتور داشا ندخلوها في السيستم باش نتبعو لي زاشا تاعنا. هنا باش نديرو ان ريغلومون للفورنيسور تاعنا كي يجي الفورنيسور نخلصوه نديرو ريغلومون تاعو باش نتبعو شكون لي فاكتور اللي خلصناهم اكسيتيرا. ومام نقدرو نتبعو الكريدي فورنيسور. ان achat رابيد سي لي زونتربريز ولا لي زاكتيفيتي اللي عندهم بزاف لي زاشا فيعطلو يجوزو على توت لا بارتي فاكتوراسيون اكسيتيرا اكسيتيرا يديرو ديريكتومون ان achat رابيد اون كالكو كليك يديرو ان achat. لا ميم شوز الروتور فورنيسور. قال الفورنيسور بعثلنا سلعة نون كونفورم نعاودو نرجعوها له باش نخرجوها من ستوك وباش نرومبورسيو الدراهم تاعها نديرو روتور فورنيسور رابيد. دوكا لا بارتي تاع لي ستوك. هنا عندنا لي زارتيكل. بون فيك لا باز دو دوني راهي فارغة مكاش لي زارتيكل ومن بعد نشوفو كيفاش نكريوهم. هنا نديرو ان بون دونطري. قال نحبو نديرو اون اونطري اون ستوك بلا ما ندوزو على لي فورنيسور ولا باش نديرو ان ستوك انيسيال نديرو هنا ان بون دونطري ان بون سورتي باش نخرجو السلعة من ستوك بلا ما ندوزو على لي كليون. قال باغ اكزومبل باش نخرجوها من ان ديبو ندوها لدوزيام ديبو ولا سلعة خرجت باش تروح ان كونترول تكنيك ولا. هنا ان بون سورتي ان بون ريغولاسيون. بون ريغولاسيون سي باغ اكزومبل تكسرت سلعة ولا تحرقت سلعة ولا تسرقت سلعة باش نعاودو نريغوليو ستوك بين اللوجيسيال و ستوك فيزيك نجيو هنا نديرو ان بون ريغولاسيون. هنا نشوفو لي موفمون دي ستوك تاعنا كامل ومن بعد نشوفوهم. هذا سي ان ايطا. وهنا نشوفو ليطا دي ستوك. تسمى اللوجيسيال يوريلك واش عندك في ستوك تاعك اون تيرم دارتيكل اون كونتيتي اي اون فالور. تسمى لي فالور يعطيك لي بري لو توتال دي بري داشا لو توتال دي بري دو فونت ويعطيك ميم ستوك تاعك توتالمون شحال مقيم. وهنا باش نديرو لي زانفونتير دو فان داني ولا تحبو ديرو ان انفونتير تو لي 2 موا ولا هنا ندير لانفونتير لا سيزي دانفونتير. ومن بعد في لي فونكسيون ديفير واش عندنا لا ليست دي زوتيليزاتور. لي زوتيليزاتور سي لي زوتيليزاتور اللي عندهم اكسي لوجيسيال فيا مود باس. هنا تكون يتليستاو كامل ومن بعد نشوفوهم اون ديتاي. هنا لي زانفورماسيون تاع لا سوسيتي هادوما اللي كنا سيزيو فيهم كي كنا نكريو في الدوسيي كاع يقدروا يتعاودوا هنايا. نقدر ندير اللوغو تاع لونتربريز تاعي ستامبريما لي في لي فاكتور. هنا لي زانفورماسيون تاع لي زادريس تاع لي زيدونتيفيون فيسكو
les numéros de téléphone, etc. On a les informations à la banque, tout ce qui est numéro de compte, désignation à la banque, l'adresse à la banque, etc. Bon, bah, les pieds des documents. Hadouma, c'est les devis, par exemple, ou les bons de livraison, les factures, etc. الواحد يقدر يبيرسوناليزي واش يطافيشا في لونتيت واش يطافيشا في البيي. هادو نشوفوهم من بعد، هادو نشوفوهم بلو طار كي نلاحقو لا بارتي دوكيومونطاسيون. تري بيان، هادي سيتي لا بارتي اكاي. دوكا نروحو نشوفو لا بار فيرتيكال. لا بار فيرتيكال مقسمة كيما لا بارتي اكاي. عندنا فونت، هايليك لا فونت، اشا هامليك لي زاشا، لي ستوك هامليك لي ستوك. واش عندنا زيادة؟ عندنا لا تريزوري و l'administration. La trésorerie, c'est tout ce qui est brouillard de caisse ou relevé de compte bancaire. هادو نشوفوهم plus tard. Donc, les raccourcis à la vente من الفوق عندنا la liste des clients, عندنا la possibilité de créer un client directement maintenant. يخرج directement le formulaire تاع les clients. نقدروا نشوفوا les documents de vente, نقدروا نديروا un nouveau devis, nouvelle commande, nouvelle livraison, facture, avoir ou la bande de retour. Les achats, on a la même chose, la liste des fournisseurs, نقدروا نكريو un fournisseur, ou les documents نقدروا نكريوهم تاني. Devis, commande, réception, facture, avoir, bande de retour. Les stocks, on a les articles, nouvel article, document des stocks, entrée en stock, sortie de stock, nouvel assemblage. L'assemblage, c'est qui qu'on a, par exemple, les par la pharmaceutique. عندهم les boîtes à pharmacie. La boîte à pharmacie, c'est un article. L'alcool, c'est un article. Les gaz, c'est un article. Le mqas, un article. Sparadrap, un article, etc. La boîte à pharmacie est composée de هادوك les articles كامل plus la boîte à pharmacie. Ou là, par exemple, يخدموا le matériel informatique, قال عندهم une unité centrale équipée داخل فيها les RAM, la carte mère, etc. prémontée. هذيك تاني c'est un assemblage de plusieurs articles داخل stock. وكي تباع un article assemblé يخرج automatiquement كاع les composants تاعو. نقدر même ندير un désassemblage. Par exemple عندي une unité ونحب نبيع لي رام تاعها. Désassembler l'unité يعاودوا يدخلوا les composants في stock ونبيع لي رام. La régulation de stock كيما قلنا هنايا سي باش نريغوليو ستوك تاعنا كي يصراو دي بيرت ولا دي كي يتكسروا ولا كوا كو سوا. Nouvel inventaire, c'est exactement كيما هنايا. ونشوفوا les mouvements des stocks ou les états et valeurs des stocks. هادو سي des états كيف كيف. La trésorerie, où on a les caisses. Les caisses, c'est la partie espèce. C'est le coffre-fort à les caisses l'entreprise. À chaque fois on des transactions monétaires en espèces, nous avons les banques, c'est les banques ou les comptes bancaires. Les groupements, c'est une analyse, nous regrouper les mouvements monétaires par groupe. Par exemple, les mouvements de salaire, les mouvements de dépenses, les mouvements d'essence, etc. هنا journal de caisse ou le brouillard de caisse وهنا journal des banques ou là le relevé de banque. هادو نشوفوهم plus tard كي نديرو la trésorerie. L'administration, les utilisateurs, on a les paramètres de dossier, les شفناهم الفوق, les paramètres de société ou les paramètres de numérotation. هنا في la partie ruban, عندنا كي نكونو par exemple في une vue quelconque ونحب نعاونو لي لاكاي, soit نكليكي هنايا في الروبان هنا في لي زونغلي ولا نجي الفيو ونروح لاكاي يبان ديريكتومون لاكاي. نشوف طابلو دو بور تاعي. هادوما كيكونوا كي نبداو نخدمو في اللوجيسيال. هنا نبداو نشوفو لي ستاتيستيك تاعنا, ليفولوسيون تاع الريكوفرمون, ليفولوسيون تاع الشيف دافير, ليفولوسيون تاع الريزولتا sur les 10 derniers mois, etc. هنا les achats تاع le dernier mois. هنا les lots تاع les articles en proche péremption اللي قريبين. هنا les articles اللي قريبين يموتوا لي نيميرو دلو تاعهم. هنا les lots اللي تبيريماو. هنا نشوفوا لي ديرنيير لا ريكاب تاع لي فونت تاع الموا الاخراني تاع لو داني موا. هنا نشوفوا كامل لي فونت اللي ندارو. هنا عندنا التوب 10 دي كليون, تسمى هنا يكون يورينا اللوجيسيال لي 10 كليون اللي درنا معاهم لو شيف دافير لو بلوس. وهنايا عندنا des indicateurs clés. عندنا le nombre de devis non validés, عندنا le nombre de commandes non validées, عندنا le nombre de factures non validées. ومن بعد هنا عندنا بلي مونطون, عندنا le montant تاع les devis non validés. تسمى يقولك شحال عندك من devis, شحال عندك le montant في les devis non validés. هنا le montant تاع les commandes non validées, هنا le montant تاع les factures non validées, هنا le montant تاع les factures non réglées. تسمى دي فاكتور لي تفاليداو مواليهم داو السلعه تاعهم مي مازال ما خلصوش. هنايا سي لا برينسيبال لو برينسيبال اندروا وين نقدروا نشوفوا لي كريونس.
d'une manière rapide. وهنا les montants des avoirs non réglés. Les avoirs c'est اللي حنا نرمبورسيو les clients. تسمى قال les clients اللي مازال ما رمبورسيناهمش. هاو المونطون تاعهم شحال. كي نحب نعاود نولي لاكاي نكليكي هنايا. نكليكي هنا نعاود نطيح في لاكاي. هنا ندخلو لي بارامتر اللي شفناهم من قبل، بارامتر دو دوسيي. هنا نعاودو نعاودو نبارامتريو لي زانفورماسيون تاعنا تاع الدوسيي، نعاودو نشوفوهم مون ديتاي بلو طار. عندنا لي بارامتر تاع لا سوسيتي اللي شفناهم قبل. وعندنا لي بارامتر تاع نيميروطاسيون، هادو اون جينيرال جامي نمسوهم، غير كي نبدلو باغ اكزومبل لا نيميروطاسيون تاع لي فاكتور ولا نعاودو نولو لهنايا باش ما يصرالناش لي كرو. فوالا هنا عندنا نروحو ندخلو لي كليون، ندخلو لا ليست دي كليون، هنا ندخلو لا ليست دي فورنيسور، هنا ندخلو لا ليست دي زارتيكل، هنا عندنا لي موفمون دي ستوك، هنا عندنا لي زيتا اي لا فالور دي ستوك، وهنا عندنا لي دوكيومون ستوك تسمى تو سكي اونتري دو ستوك سورتي دو ستوك اكسيتيرا. هنا عندنا لي دوكيومون كليون تو سكي فاكتور دوفي كوموند اكسيتيرا، هادو نشوفوهم مون ديتاي من بعد. وهنا لي دوكيومون فورنيسور كيف كيما لي دوكيومون كليون نشوفوهم بلو طار. في المنيو برينسيبال واش عندنا المنيو فيشي، نقدروا نكريو نوفو دوسيي، نقدروا نبدلوا المود باس تاع البروغرام. المود باس تاع البروغرام سي ان مود باس يجي فوق لي مود باس كامل، تسمى واحد باغ اكزومبل يحب يدير يحب يسوبريمي ان دوسيي يدوموندي له المود باس، يحب يكري ان دوسيي كيما شفنا مقبله كي كرينا ان دوسيي يدوموندي المود باس بار ديفو راهو فارغ. هكذا ما يخليش باغ اكزومبل ان اوتيليزاتور كي يكون باغ اكزومبل كي يكون خارج من لونتربريز ولا يسوبريمي ان دوسيي، قال له الدوسيي اللي كان يخدم فيه يسوبريميه ويروح، ما يقدرش. المود باس هذا لازم يكون عنده غير لو ريسبونسابل جينيرال، غير لو ريسبونسابل جينيرال ولا مولشي يكون عنده المود باس دو بروغرام. هنا ابار اذا كنتو تخدموا اون ريزو هنا ما تحقوش تمسوها، هذا سي لا بارتي تاع لي زانفورماسيون دو كونيكسيون للريزو كي تكونوا تخدموا اون ريزو. هنا كيف لا بارتي ريزو ناكتيفيو السيرفر، ناكتيفيوها غير في لو بوست سيرفر. هنا لا سوفغارد لا ريستوراسيون هادوما سي تري امبورطون، هادوما كاين نبان نوريكم لا سوفغارد اوتوماتيك تخليك تسوفغاردي الخدمه تاعك سور ان فلاش ديسك ولا سور ان سي دي ولا سور ان ديسك في الكلاود. هكذا كي باغ اكزومبل يتحرق الديسك دور ولا يفسد البيسي ولا تقدروا تعاودوا تريكوبيريو الخدمه تاعكم تاع لا في ولا تاع لافون في باش ما تعاودوش باش ما تبرديوش كاع لي دوني. هنا دي كونيكسيون باش نخرجوا من اللوجيسيال. هنا لا ليست عندنا كاع لي فونكسيون لي طابل تاع اللوجيسيال. هنا فامي دارتيكل ارتيكل فامي كليون فامي فورنيسور تي في ا مود دو بايمون فورم جوريديك اكسيتيرا. هادو بعدا نشوفوهم بالواحد كي نكونوا نديرو في لي كور تاعنا. تريتمون عندنا نديرو هنا لي زاشا، نقدروا نشوفوا ليستوريك تاع لي زاشا، نقدروا نديرو ان دوفي فورنيسور، نقدروا نديرو une commande, etc. نقدروا نشوفوا l'historique تاع les documents، نقدروا نديروا un règlement ونشوفوا l'historique تاع les règlements. Les ventes كيف كيما les achats، عندنا l'historique تاع les ventes، les documents de vente هنايا. نقدروا نديروا un règlement، نقدروا نديروا un règlement groupé. règlement groupé c'est quoi؟ كي يجي un client يمد une somme ويقول لك خلص كاع les créances تاعي ولا خلص واش يقدروا يخلصوا، نديروا un règlement groupé واللوجيسيال اوتوماتيكمون وحده يخلص كاع les factures اذا قدر. اذا ما قدرش سوا ما يتريغلاوش سوا يتريغلاو بارسيالمون، هادو نشوفوها بلو طار. هنا لا بارتي تاع لي ستوك كيف لا بلوبار دي راكورسي راهم هنايا. امبورطاسيون دي دوني نقدروا نمبورتيو لي دوني دي فيشي اكسل، هادو نشوفوها بلو طار كيفاش تندار. وهنا اكسبور كونطابل نقدروا نكسبورتيو لي زانفورماسيون تاع لا كونطابيليتي البي سي كونطا. لي زيتا هادوما سي لي زيتا تاع اللوجيسيال اللي كاينين بليزيور زيتا نشوفوهم مون ديتاي من بعد. لي زوتي عندنا هنا سا ديبون لي فيرسيون تاع اللوجيسيال، نقدروا باغ اكزومبل نبيرسوناليزيو لو فورما تاع لي فاكتور تاعنا ولا تاع لي بون ليفريزون. قال نحب نحي لا تي في، نحب نبين حوايج واحد اخرين، نزيد نقص لي كولون، نبين دي زانفورماسيون اكسيتيرا. هنا كي باغ اكزومبل يصراو بزاف لي موديفيكاسيون و لو سويفي تاع لي كريونس باغ اكزومبل يتلف، كليكيو هنا اللوجيسيال يعاود يحسب لا كريونس كليون اوتوماتيكمون يربح لكم الوقت. هنا تاني يعاود يحسب لو كريدي فورنيسور اوتوماتيكمون يجوز على كاع لي فاكتور اللي صراو يعاود يحسب كلش.
هنا ريفالواسيون دو ستوك يعاود يجوز على كاع لي دوكيومون دي ستوك ويعاود يريفالوي كاع لي ستوك. هادي هي تيفيتي لكم تروحو نتوما تجوزو على لي موفمون واحد بواحد وتحوسو بعينكم وتحسبو بلي كالكولاتريس اكسيتيرا. هادي يديرهم اللوجيسيال اوتوماتيكمون. عندنا في اللوجيسيال ان جينيراتور دو كود بار انتيغري، نحاول نشوفوه كيفاش جاي، هذا بعد نشوفوه ديتاي كيفاش يخدم. هاوليك عندنا هنا لي كاع لي فورما تاع لي كود بار اكسيتيرا. هذا يمشي كسوسوا مع لي بلي زامبريمون تاع كود بار بالامبريمونت نورمال، من بعد نشوفوهم ديتاي. هنا باش نرينيسياليزيو لي فيو هادي من بعد نشوفو واش دير، وهادي من بعد نشوفو واش دير. هنا لي فيو كي نكون باغ اكزومبل في اون فيو كالكونك ونحب نولي لاكاي نكليكي هنايا. هنا كي نحب نغلق كاع لي فيو نغلق كلش. هنا نافيشي لا فيو تاع لاكاي تجيني باش نوريلكم لو دوزيام. دوكا هنا نغلق كاع لي فيو كيكونوا كاينين بزاف باغ اكزومبل، كيكونوا كاينين بزاف لي فيو محلولين. واش ندير هنا؟ نغلق كلش نخلي غير لاكاي محلول، وهنا نقدروا نغلقوا كلش نخليو غير لا فيو اللي راهي اون كور. هنا عندنا المانيوال تاع اللوجيسيال، المانيوال كومبلي بلي زيلوستراسيون بلي زيماج بلي ديسكريبسيون اكسيتيرا اكسيتيرا. سي مانيوال كومبلي تاع كامل اللوجيسيال يحكي على كاع لي ديتاي. واللي ما يحبش يقرا بزاف عندنا سكون ابل حنايا لا دانتيغري. لا دانتيغري واش دير؟ قال باغ اكزومبل راح نكري ارتيكل جديد، وهادو لي شون هادو ما على باليش واش يديروا. يكفي باك نحط الكورسور على ان شون اللوجيسيال يقول لي واش كاين، واذا كان ان شون شويه كومبليكي يعطيني ميم دي زيكزامبل. هاوليك يسوفي باك الواحد يقرا شويه وعنده كامل لي زانفورماسيون اللي يصحهم. وتاني لا بروبو فوالا. هنا دزنا على كاع الانترفاس، مازال كاينين دي ديتاي على الانترفاس نشوفوهم بلوطار كي نكونو نديرو في لي سيزي تاعنا او فور اي ا مزور.